السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلشي مزيان، كلشي هاني، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم مع فيديو جديد ومع وصفة جديدة ان شاء الله، واحد الكيكة ديال الخريف، كيكة الموندارين. كيجي المزيج ديالها ما بين موندارين والخيزو والحبيبات ديال الشوكولاتة من الداخل. راه كتجي واحد الكيكه غزاله، لا في المنظر ولا في المذاق ولا في الشكل، شاكرة راسها براسها، كتجي فاسكه من الداخل وهشيشه. المهم هاد الكيكه هادي راه بالنسبة لي انا ما كتبقاش، والله العظيم الا ما كتبقاش، كنديرها كتسالى في نهارها ديك الساعة. المهم غنخليكم مع المقادير ان شاء الله والطريقة ديال التحضير. هنا في ال bol ديال العجانه غادي ناخذ 3 البيضات بحرارة المطبخ، غادي نديرو كاس ديال السنيده، قبيصه ديال المليحه، غنخليو يطرب لينا البيض مع السنيده مزيان. فاش كنحسو به صافي راه بدا كيطرب مزيان، عاد كنبداو نزيدو في المكونات الاخرى حتى كيبدا كيبيض لينا الخليط. كنزيدو كاس ديال الزيت، كنديرو دانون، وكندير خيزو المحكوك مع القشور ديال الليمون ديال الموندارين محكوكين حتى هما صافي. وكنكمل هنا وكنزيد الدقيق حسب الخليط، كنبقى غادا تدريجيا. كنزيد 2 خمارات حمرين صافي. هنا في الاخير كنزيد الحبيبات ديال الشوكولاتة، راه كيعطي واحد المذاق فن لداخل صافي. هنا راه ساليت صافي. هنا في ال moule مدهون غادي نكب الخليط وغادي ندخلها للفران. هنا الفرن عندي انا ديال الايتيما، عندي ديال الفرفاره، donc غتشوفوا معايا الحرارة اللي غادي ندير. الكيكه الا بغيتوها تجيكم زوينة ما تدخلوهاش لداخل، خليوها غير في الجنب ديال الفران راه كطيب زوينة. هنا شعلت الفران من التحت العافية 150 درجه صافي. كنشعل الفرفاره وكنخليها. كندوزو هنا اختي نمشيو نوجدو لينا ال sirop. كناخذ هنا 2 ديال les mandarines كنعصرهم. دابا الوقت ديال الموندارين، برعوا روسكم بالكيكات الوصفات ومفيد للصحة صافي. هنا راه كندير ال sirop كيوجد ليا هنا فوق العافية. هاد ال sirop هو السر ديال الكيكه اصلا صافي. غندوز نجبد الكيكه من الفران. ها نتوما شوفوا لي الكيكه كي جات كتحمق تبارك الله صافي. هنا غادي نقلبها، شوفوا كي كتجي الشكل ديالها صافي. هنا غادي ناخذ واحد ال cure-dent، غادي نبقى ندير تقيبات في الكيكه باش يدخل ليا داك ال sirop مزيان فيها. تقبوها مزيان من الجوانب كلشي. دابا بقاو كتسقيو فيها مزيان حتى تشرب ليكم، والله العظيم الا تيقوني اللي كتجي كيكة فازكه غزاله من الداخل. وما تنساوش اللي شاف la vidéo ما ينساش يدير ليا شي abonné زوين وشي commentaire، وخليو لي واحد ال like الى عجبكم la vidéo صافي. هنا راه كنكمل قد ما سقيتوها مزيان ما تخافوش منها. صافي هنا راه كملت تقريبا. دابا غادي نجيبو الموس وغادي نحل معاكم الكيكه ديالي كيفاش جات من الداخل. غادي نشوفوا، غادي نتحكموا براسكم. شوفوا ليا التفشفيشه اللي فيها شحال غزاله، راه زدتها غير بزز حيت رطبه غزاله كتحمق. شوفوا ما شاء الله كتجي فازقه من الداخل غزاله ما شاء الله.